والصلاة على محمد والصلاة على. Ah, c'est les toilettes. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الاسم الكريم ياسين وراري من مدينة مراكش، وأنا دابا في باري. جيت خدام في الصناعة التقليدية، كنديرو هادشي ديال ال cuir كما كتشوفوا، وكاين في باري في la foire ديال باري. وكنحيي جميع الصناع ديال الصناعة التقليدية اللي مساندينا، وتحية للجالية المغربية اللي مقيمين هنا في باري وساندونا ووقفوا معنا ورحبوا بينا تا هما. الزوار الاجانب كيجيو عندنا وكيعجبهم هادشي ديال ال cuir من les babouches اللي كنقولوا كيما حنا كنقولوا البلغه، حتى les sacs voyage، les sacs à main، كاين سيكان ديال العيالات في الاشكال والانواع، من طراز زعما طراز عالي وداكشي بخدمة 100% متقون. ومرحبا بهم الى جاو عندنا، واللي خصاتو شي حاجة يجي مرحبا به. التجربة ديال المعرض صراحة مزيانه، هي première fois ليا انا بعدا، اول مرة كنجي ليه، وداكشي زوين وتبارك الله. راه كاينين الناس بزاف في فرنسا هادو ضروري، والجاليه المغربية تا هما حاضرين معنا في هذا المعرض، وكنقدم لهم الشكر. الكلمة الاخيرة اللي غادي نقول، تحية للناس ديال مراكش والناس ديال المغرب من طنجه حتى للقويره، تحية للجاليه المغربية، والله ينصر ملكنا وعاش محمد السادس. Thank you.